شكون هو المجاهد الكبير اللي عاون بزاف الثورة الجزائرية، هو اصلا ماشي جزائري؟ اليوم رانا رايحين نشوفوه. الحاجة الاولى نحكموا المترو ونروحوا ال festival Vues d'Afrique. رانا لحقنا لل lieu اللي راهم دايرين فيه هذا ال festival. وكان كاين غاشي حابين يشوفوا ال documentaire على هذا المجاهد. انا لحقنا، mais خالتي راهي مخلطه باللبسه تاع الجزائر. وليت نحس روحي مشي كاع لابس مليح كي شفت الناس وش لابسين. المهم ضربنا اتاي وبدينا نقصروا مع الناس، وما جازوش 20 minutes لقيت روحي نصور في الناس بكاميرا ماشي même pas تاعي. داروا interview live مع ال réalisateur تاع فرانس فانون والسيد السيد يهضر direct في الوجه، ما عندوش كاع مشكل. Mais cette violence-là nous renvoie, enfin, nous renvoie. الماكلة كانت حاضره، تمر باطل، والماكلات الاخرين 15 دولار، بصح وشنو كانت بزاف بنينه. الغاشي كان كاين بزاف même الاجانب باش يشوفوا documentaire تاع فرانس فانون، اللي هو المجاهد الكبير اللي حكيت لكم عليه، اللي اصلا هو ماشي جزائري. كان طبيب نفسي فرنسي مارتيني اللي خدم في مستشفى الامراض العقلية تاع بليده، وكي كمل خدمته لتما التحق بالافلان من برا الجزائر، من تونس. المهم كملنا شفنا documentaire، عاودنا رجعنا للسهره الجزائرية تاعنا. في عمري 20. وهكذا يكون خلص l'événement تاع اليوم. قولي واش رايك و abonner نديك تحوس معايا.